السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب الناس كلها تكون بخير وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الأضحى المبارك. الحقيقة أنا النهاردة عامل الحلقة دي مخصوص علشان أرد على سؤال كرر أكتر من مرة، وهو ازاي دخلت عمارة. وبمناسبة ان احنا دلوقتي في فترة ثانوية عامة والناس كلها في مصر ملهاش سيرة غير الثانوية العامة، فأنا قلت ابتدي معاكم الحكاية من الأول خالص، أهو منها نعرف موضوع عمارة ده جالي ازاي، ومنها نتكلم شوية عن تجربتي مع الثانوية العامة، لأنها الحقيقة تجربة مريرة شوية، وبصراحة زي أغلب الناس كانت فترة رخمة جدا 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 في حياتي. وللأسف كل الأسر المصرية بتعاني من مشكلة الثانوية العامة. أنا من صغري كنت بحب الكمبيوتر، وأعتقد أغلب الجيل بتاعي كان عنده نفس الباشن. يعني أقدر أقول إن أنا من الناس المحظوظة اللي جالها كمبيوتر بدري قوي. يعني أعتقد أول جهاز كمبيوتر أنا جبته كنت تقريبا في ابتدائي اولى اعدادي حاجه كده، فانا كنت موهوم قوي بفكره الكمبيوتر. يعني ايه الجهاز الغريب ده، الجهاز اللي ممكن اعمل عليه اي حاجه، فكنت بحبه جدا وكنت بتعلم فيه بسرعه جدا جدا جدا، وكنت بحاول على قد ما اقدر ان انا اعرف كل حاجه عنه. وانا كده كده كنت بحب الماث والفيزيكس والكيمستري اكتر من التاريخ والعربي، فانا كنت مايل اصلا لعلمي. وزي اغلب الاسر المصريه حلمهم دايما ان ولادهم يا اما يخشوا هندسه يا اما يخشوا طب. هي دي كليات القمة. الفكرة اللي أنا مش مقتنع بيها تماما، وما انصحش حد يفكر بالشكل ده أبدا. مفيش حاجة اسمها كليات قمة، أنت بتخش الكلية اللي أنت عايزها واللي أنت حاببها واللي أنت شايف نفسك هتدي فيها. المهم أنا دخلت علم الرياضة على أساس إن أدخل هندسة، وطبيعي أنا بحب الكمبيوتر فأكيد هدخل هندسة كمبيوتر. بس أنا كان عندي مشكلة كبيرة جدا، وهي والدي. ابويا كان دايما بيمارس عليا ضغط كبير جدا علشان موضوع الثانويه العامه. البيت كان مكهرب، عندنا ثانويه عامه، ممنوع الخروج، ممنوع الفسح، ممنوع نعمل اي حاجه غير ان احنا نذاكر. حتى الكمبيوتر اللي كان اكتر حاجه انا بحبها كان متشال في وقت الدراسه. كل ده علشان اركز في المذاكره بس، وانا للاسف ما ينفعش اذاكر ابدا تحت ضغط. ده اللي انا اكتشفته بعدين، انا فكره المذاكره تحت ضغط مش موجوده عندي. فطبعا نتيجه الضغط ده في تانية ثانوي ما جبتش مجموع كبير، تقريبا 86 87 حاجه كده. مش عارف الحقيقه دي حاجه كويسه ولا حاجه وحشه، بس انا بعد ظهور النتيجه في حاجات كتير جدا اتغيرت. اولا خلاص كليه هندسه بقت بعيده جدا عليا وصعب ان انا اوصل لها، وكان لازم افكر في بديل. انا في الوقت ده كان نفسي اخش جدا معهد سينما، انا بحب التمثيل وكان نفسي اخش اتعلمه في المعهد، بس طبعا بسرعه غيرت رايي. وطبعا بابا فقد فيا الامل تماما، خلاص انا كده مش هلحق هندسه، فالضغط خف عليا جدا في ثالثه ثانوي. وهنا حصلت المفاجاه، جيت في ثالثه ثانوي جبت مجموع كويس يدخلني هندسه، بس انا ما دخلتش هندسه ساعتها وعملت جابير. قعدت سنه كامله ما بعملش حاجه. السنه دي انا كنت برتب فيها حساباتي، بشوف انا عايز ايه اللي بحبه اكتر، ايه اللي انا عايز اتخصص فيه. والسنه اللي بعديها دخلت هندسه وبرضه ما كنتش عارف هتخصص في ايه. طبيعي كل الناس اللي حواليا شايفين ان انا مهتم بالكمبيوتر واكيد هخش هندسه كمبيوتر، بس انا حقيقي لغايه ما دخلت هندسه انا ما كنتش عارف هتخصص في انهي قسم بالظبط. وساعتها راهنت على اعدادي هندسه، قلت انا في السنه دي باخد فيها مواد من كل الاقسام، فبالتالي المواد اللي هجيب فيها درجات اعلى هي دي اللي هتحدد ميولي وهي دي اللي هتحدد القسم اللي انا هخشه. بس للاسف ده ما حصلش، وكنت جايب في اغلب المواد جيد جدا وامتياز، مفيش اي طفره في مجموعه مواد تقول انا ممكن ادخل قسم ايه. بس انا كنت محتار بين قسمين، كمبيوتر وعماره. ايه بقى اللي جاب عماره في دماغي وانا اصلا ما بعرفش ارسم وعمري ما حبيت ماده الرسم، وكل علاقتي بعماره كانت ماده خدناها في ثالثه ثانوي اسمها قدرات. الماده دي احنا بناخدها لانهم بيطلبوها بعد كده لو عاوزنا ندخل فنون جميله او فنون تطبيقيه. فماده القدرات دي كان في منها حاجتين، يا اما فنون يا اما عماره. انا كنت واخد عماره، كانوا بيعلمونا ساعتها ازاي نرسم مناظير وحاجات كده. هي دي كل فكرتي عن عمارة، غير كده ما اعرفش عنها اي حاجة. بس وانا في اعدادي كنت دايما بشوف طلبة عمارة كده منورين شكلهم حلو، دايما شايلين لوحات ادوات رسم، بيلبسوا بدل 3 4 مرات في الترم. فبصراحة كنت حابب قوي الفكرة والحالة وكان نفسي اخش القسم ده. وكان تفكيري ساعتها انا كده كده شاطر في الكمبيوتر وكل يوم بتطور فيه عن اليوم اللي قبليه،
ايه المشكله لما اتعلم حاجه جديده؟ وانا بصراحه كان نفسي اتعلم الرسم، وحصل فعلا ودخلت قسم عماره وقضيت اول سنه اللي كانت اسوأ سنه بالنسبه لي، وده لان كان عندي شك. اول ما اجيب درجه وحشه في سكتش او دكتور يعلق على اي حاجه بعملها اقعد افكر واعيد حساباتي، انا مالي ومال العماره، انا القسم ده ما يناسبنيش، انا ليه ما دخلتش كمبيوتر، الحاجه اللي بفهم فيها، الحاجه اللي بعرفها، انا من امتى بحب الرسم، انا من امتى ليا في الرسم. وقعدت كده لغايه ما خلصت اول سنه، وعلى حسب ما انا فاكر في السنه دي انا جبت امتياز خضراء. وامتياز خضراء دي للناس اللي ما تعرفش هي اخر الجيد جدا، وهم زودوني كام درجه علشان ادخل في الامتياز. بس مع بدايه تاني سنه في عماره انا ما كنتش متخيل نفسي غير معماري وبس. حبيت القسم جدا وبقيت بشتغل كتير في المشاريع وببذل مجهود فيها، وفعلا درجاتي ابتدت تتحسن من ساعتها. من الاخر فكره عماره اصلا ما كانتش موجوده عندي في ثانويه عامه، هي ابتدت تظهر بس وانا في اولى كليه. بس انا الحقيقه عايز ارجع لحته الثانويه العامه، وبوجه كلامي ده لكل الناس اللي في الثانويه العامه دلوقتي. نجاحك في الثانويه العامه ما يثبتش ان انت هتنجح في حياتك بعد كده، وفشلك كذلك، بل بالعكس انا عندي وجهه نظر في الموضوع ده، انك لو بتعمل اللي عليك وبتذاكر كويس ونركز قوي في حته بتعمل اللي عليك دي وربنا ما وفقكش في الثانويه العامه، فانا شايف ان ده فشل في منظومه فاشله من الاساس. فانا من وجهه نظري بشوف انه نجاح، انك تفشل في حاجه فاشله ده في حد ذاته نجاح. علشان كده مش عايز الناس تدي الموضوع اكبر من حجمه. هي سنه عاديه جدا، هي ممكن تكون سنه فارقه بتحدد تخصصك بعد كده، بس انا شايف ان السوق دلوقتي ما بقاش يبص لكليات الطب والهندسه والصيدله ان دي كليات قمه. بالعكس في كليات تانية دلوقتي السوق بيطلبها بشكل كبير، والشغل فيها اكتر بكتير جدا من كليات القمه. فأرجوكم أرجوكم أرجوكم ما تدوش الموضوع أكبر من حجمه، اعملوا اللي عليكم على قد ما تقدروا، وبعد كده اللي يحصل يحصل. نيجي بقى لسؤال تاني وده اتسألته من طلبة عمارة، تنصحنا بإيه نعمله في الكلية علشان نلاقي شغل بسهولة بعد ما نتخرج؟ أنا بالنسبة لي كنت داخل عمارة عايز أكون مهندس معماري، قدامي مثلا 50 كورس لازم أدرسهم علشان أتعلم العمارة، ما ببصش أبدا للدرجات، ما ببصش أبدا للتقديرات، أنا عايز أتعلم ال50 كورس دول وأنجح فيهم علشان أبقى مهندس معماري. ما كانش هدفي ابدا ان انا اجيب تقدير، هدفي ان اتعلم واتعلم وبس. علشان كده كان في مواد انا بحبها وبدي فيها مجهود كبير جدا، وفي مواد انا كنت بعديها لان انا كنت شايف ان هي مش فارقالي قوي. طب برضه ما ردتش على السؤال، ايه الحاجه اللي اركز عليها في عماره؟ حاول تتعلم ازاي تتعلم اي حاجه في اي وقت. المعماري الشاطر هو اللي بيعرف يعلم نفسه على طول، لان العماره مش مجرد الحاجات اللي بندرسها في الكليه وخلاص، لا انت هتقعد طول عمرك بتتعلم حاجات جديده. فاهم صفه لازم تتعود عليها وانت في الكلية انك تعرف تتعلم اي حاجة بعد ما تتخرج، لان السوق بيتغير وكل يوم بيظهر حاجة جديدة لازم تتعلمها ولازم تفهمها ولازم تشتغل عليها. فلو بتعرف تتعلم بسرعة ده هيسهل عليك حاجات كتير قوي بعدين. علشان كده لازم تركز قوي في الموضوع ده. وبس كده، لو الكلام عجبك انزل بسرعة اعمل لايك وشير، وابعت الحلقة لأي حد تعرفه في ثانوية عامة، واشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة وحكاية جديدة من حكاية معماري.